من اسباب الغضب ده بيبقى ليه اسباب هي اللي بتأدي اللي انا لما بيحصل لي اي موقف ببقى عصبي جدا، مبقدرش اتحكم في تصرفاتي ولا بقدر اتحكم في نفسي. اول حاجه الانانيه، الشخص الاناني اللي هو بيحب اللي بيفكر في نفسه بس، اللي بيحب كلمته هي اللي تمشي، ان ما ينفعش اي حد تاني كلمته تمشي. يعني المفروض ان الصح هو اللي يمشي وان الغلط بنتراجع عنه. لا، هو الشخص الاناني بيبقى عايز كلمته هي اللي تمشي، وما ينفعش حد يقول رايه. ولو حد قال رايه مثلا في حاجه وهو موجود، لا يتضايق، انت ازاي عايز كلمتك انت اللي تمشي وانا لا، وتعصب جدا. فيبقى عصبيته الزياده دي بتبقى راجعه اللي هو بيبقى عايز في الاول وفي الاخر ان كلمته هي اللي تمشي، وبيبقى زعلان ان كلمته ما مشيتش. تاني حاجه من اسباب الغضب الشديد الغرور، يبقى شخص مغرور جدا. انا فخور جدا، بيبقى فخور جدا بنفسه، فخور جدا بعيلته، فخور جدا بشغله. فانت لو جيت انتقدته مثلا في شغله وقلت له لا الشغل ده غلط، او في الشغل ده في حاجه كانت المفروض تتعدل، فهو يزعل جدا ويغضب ويتعصب قوي قوي. وعصبيته دي كلها بسبب ان هو شخص شايف نفسه حاجه كبيره قوي قوي، فازاي حد يعلق عليه او ازاي حد يمسك عليه غلطه او يعدل له حاجه. لا. تالت حاجه الجدال، ان انا لما ادخل اي جدال ببقى عايزه انتصر وخلاص، عايزه انا يبقى كلامي صح في وسط الناس، عايزه المناقشه دي انا اللي اكسبها، مش شرط بقى اللي انا ابقى على حق او على باطل. لا، انا عايز انتصر حتى لو كنت بجادل عشان ادافع عن الباطل. لا، انا عايز كلامي هو اللي يبقى صح في الاخر. ما ينفعش مثلا الشخص اللي قدامي يكسبني او يقول رأي تاني يبقى هو الصح. لا، انا داخل اي جدال ولا اي منافسة عشان اكسب وبس، ولازم اكسب، مينفعش حد تاني يعلي عليا. ده برضو لو حد علي عليه ولا حد قرر كسب الجدال غيره، ده بيبقى عصبي، بيتعصب جدا جدا، ورد فعله بيبقى بغضب شديد. رابع حاجة ممكن تسبب الغضب الشديد المزاح، الهزار التقيل، اللي انا مثلا اهزر هزار تقيل جدا فالشخص اللي قدامي ما تقبلش الهزار ده فيعترض، فانا اتضايق ان هو ازاي انت يا عم انت زعلان ليه، انا كنت بهزر. يعني اغلط في الناس واقل منهم في هزاري وازعل واتعصب لو هم زعلوا. او انا مثلا حد يرد عليا نفس الهزار التقيل ده ويقلل مني، لا انا اتعصب وانت ازاي تقلل مني وانت مش عارفه ايه، طب ما انت ازاي تقلل مني وانت مش عارفه انت بتكلم مين. فالهزار التقيل ده بيبقى سبب من اسباب الغضب برضو. خامس حاجه الغدر، اللي انا ابقى شخص غدار، واللي انا اغدر بالناس عادي، واللي انا اكذب على الناس عادي، وكذاب او خاين او متعود اللي هو يحور على الناس وبتاع. لما بيتقفش بيتعصب جدا وبيعلي صوته، وبيبقى فاكر ان هو كده بيداري على كذبه، وان هو ايه، كل ما صوتك يعلى كل ما تبقى على حق. لا، ده غلط. او كل ما صوتك يعلى ده يبقى شخصية بنا كده اقوى. لا، ان صوتك العالي ده دليل اصلا على ضعف موقفك. فانت صوتك العالي وعصبيتك دي مش هتداري ابدا اللي انت كذاب، ومش هتداري ابدا اللي انت غدار. فالغدر والكذب والحاجات دي بتولد الغضب، وده بيبقى سبب من الاسباب. سادس حاجة الجهل، اللي انا مثلا ابقى بقدم معلومة معينة ومثلا في معلومة غلطت فيها، او اللي انا جاهل بالعلم اللي انا بقدمه ده، فيجي حد ينتقدني ويقول لي لا المعلومة اللي انت قدمتها دي غلط، المفروض الصح كذا. المفروض اللي في الوقت ده اللي انا اعتذر واعدل المعلومة اللي انا قلتها الغلط. لا، في شخص ممكن لا بيتعصب وبياخد موقف ان انت ازاي تعدل عليا، انا عالم بالشيء وانا عالم، وهو مش عالم ولا حاجة، هو اصلا بيبقى جاهل بالحاجة دي ويقعد يدافع عن جهله ده. طبعا من اسباب الغضب الشديد العند، اللي انا ابقى عنيد جدا، عنيد في تصرفاتي، شخص بيحب يعاند وخلاص. انا بحب اعاند في اي حاجة، بحب اخد موقف واعاند مع اللي قدامي، احب اضايق الناس واوقف مصالح الناس عندي وخلاص. يعني في بعض الموظفين للاسف الشديد الاقل طبعا مثلا نروح نخلص اي حاجه حكوميه بتاع، لو حد قال لهم يا جماعه خلصوني وبتاع، يعندوا معاه ويأجلوا مصلحته دي بهدف العند وخلاص. ان الشخص ده مثلا اتكلم واشتكى اللي هو
اشتكاهم، لا فالمقابل هيبقى عند اللي احنا شوف بقى هتخلص مصلحتك دي ازاي. فده برضو الموقف ده للأسف بيولد غضب كبير، لان الشخص اللي بيبقى عنيد قوي ده بيبقى عصبي جدا جدا جدا.